من قصيدة الصوت وهي محداد إلى بلال فحص وشهداء المقاومتين الوطنية والإسلامية. مقاطع منها قصيدة طويلة ولكن هذه أثيرة إلى قلبي لما تمثله من رمزية عالية. صوت يناديني، تعرف أن خطيبة بلال اسمه فاطمة لذلك يوري الاسم بال. صوت يناديني فأصعده على حبل الوريد، صوت يصوبني إليه كأنه أجراس فاطمة تشيع تحت بدر كامل جسد الوحيد. كم صعب علي غناؤها في وعر هذا الليل وهي تقض ظلمته وتصرخ: يا بلال سرقوك مني، رد لي عيني كي أرثيك يا قمر البعيد. إن شح زيت العمر من سيضيء بعدك ليلي الدامي، ومن سيضم خصري حين يعلن وقته دمك الشهيد. فانهض إلي على سلالم عمرك المقصوف واحملني إلى شجر يعرش في كروم يديك، خذني إليك تقول فاطمة وأسمعها تناديني على قوس المدى. ما في حدا لا موج يوصل بين أودية الصدى، ذهبوا وجسمك وحده حطب الحروب القادمة. لا بأس يا زمني، سأشعل تحت هذا الرأس زيت عزيمة المغلي ثم أصبه نارا على كفني وأرفعها على قمم العصور المظلمة وأدكها من أصلها كرمى لصرخة فاطمة. صوت يناديني أأتركه وأرحل مثل شاحنة على طرق الشمال؟ إن جاءت جذوع السنديان تريد ماء من ضلوعي، هل أخيبها؟ إذا استلقت على صدري صنوبرة أأسندها إلى صدر العدو؟ أو خرجت إلي الأرض عارية أألبسها قميص الاحتلال وأغض جفني عن تصدعها على شفق الزوال؟ قم يا بلال أقوم، تقرع في دمي أصوات من لم يولدوا ورياح موتا غابرين تئن في صدري. الجنوب يموج من حولي بآلاف القبور، الأمهات الواقفات على ركام بيوتهن يصحن بي أقدم مزاريب البيوت. وصوت فاطمة البعيدة لا يكف عن السؤال: قم يا بلال، فأقوم نحو الموت. تصحبني بيارق وابتهالات وتتبعني الجبال. من أنت يا جسدا يلاطم بعضه فوق التلال؟ من أنت؟ كل نساء عاملة خرجنا على صهيل جواده الدامي وشيعه الرجال. يمضي وعيناه على الريحان مطبقتان تتصلان بالشجر العظيم لغابة الأسلاف. نهرا حنطة كفاه والزيتون يتبعه وزهر البرتقال. خذني معك، نادته دالية تعرش في ضواحي روحه وتوسلته مسارب القطعان في الوديان صارخة بأعلى صوتها: خذنا معك يا ليتنا كنا غبارا في صباح أطلعك. يا ليتنا، يا ليتنا كنا غبارا في صباح أطلعك، يا ليتنا كنا معك لنبايعك ملكا على عرش الحصى ولنم عن أهدابك العمياء عبادا أضاع الشمس لما ضيعت. تتلاطم الأصوات في صدر الفتى وغراب جثته يصفق فوق أجنحة التراب كأنه أمم تجدف منذ عاشوراء في نهر الشهادة نوح أزمنة دفينة. وعلى نشيج طبوله يتقدم الجسد السفينة. خذنا معك لم تبق حبة حنطة
إلا وأهدته انتفاضة ريحها، لم يبق سهل واحد إلا وزين نفسه للموت. لست نبيكم لكنني الجبل الذي يحمي من الطوفان، قشة روحكم فوق المياه المهلكة وحفيد نهر الدم يجري من مساقط كربلاء إلى أزقة معركة. وأختم بقصيدة بمقطعين.